سلامات اخي ابو حسن، شبك قابض جد ومتسطح؟ اهلين اخي عاطف، الحمد لله اني شفتك قبل ما اموت. تا تا. خير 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 خير، شو صاير معك؟ اخي عاطف، بدي اياك تسامحني قبل ما الله ياخذ امانته. لك ابو حسن، شو بدي سامحك؟ شو هالكلام المكرب هاد؟ كون بخير وما بدي منك شيء انا. تتذكر يوم اللي طلعنا على ام القيوين واتفقنا على اعلان وقبضنا حقه 2000 درهم؟ ايه بتذكر هذا الحكي، انت قلت لي انه رفيقك انه يلا مشيها. ايه. لا انا كنت قابض حقه 4000، بس قلت لك 2000، انا اقنعتك انه 2000. العمى. بتتذكر يوم نزلنا على دبي وشفنا الزلمه ودفع 5000 وانت ما عجبك؟ بتذكر قلت لك وقتها يا اخي ليش نشتغل برخيص؟ إيه لا، انا وقتها بعت معلن تاني واخذت منه commission. العمى. في كتير شغلات انا عاملها وخوازيق مخوزقك اياها.